اهلاويه مصريه، هايدي عباس نسيم للطيبه معنا. محمد ضيا، الصوت والاخلاق العاليه، شد حيلك واحنا وراكي، بحبك بجد، غني لي فيها حاجه، حاجه حلوه فيها حاجه حلوه. حافظه بس مش قوي، هغني لكم كلمه حلوه مثلا. كلمه حلوه وكلمتين حلوه يا بلدي، غنوه حلوه وغنوتين حلوه يا بلدي، املي دايما كان يا بلدي اني ارجع لك يا بلدي، افضل دايما جنبك على طول. هايدي الملكة، لا دينا، بحبك قوي يا ملكة إلى الأمام، وإهدي أغنية للملك علوش اللي وحشنا قوي. ياسمين حبايبي ربنا يخليكوا، حاضر طبعا، وعلي وحشني قوي جدا وبجد مفتقدينه قوي في الأكاديمي. أغني لك إيه علي؟ عايزين نغني له حاجة خليجي. خليجي بالظبط. الأماكن كلها مشتاقة لك، والعيون اللي أنا رسم فيها خيالك، والحنين اللي سرى بروحي وجالك، ما هو بس أنا حبيبي، الأماكن كلها مشتاقة لك. شريف وفا الأهلاوي، هايدي الملكة، شدي حيلك يا بنت بلادي، وغني حاجة لشيرين. شريف وفا من مصر حبيبي يا شريف. حاضر، هغني لك ايه شيرين؟ هغني لك الاغنيه اللي انا بحبها قوي. انا كل ملكك، انا كل حاجه حبيبي فيا بتنادي، انا مش بحبك، الحب كلمة قليلة بالنسبة لي. الحب هايدي ودينا، دينا وديدا ودندن، حبيبات ركزوا في الإيفال وفي البرايم، ما نبغاكم نومينيه مرة تانية، وإن شاء الله توصلوا للفاينل، غنوا لي سوا. يا دندن نقول إيه؟ نغني حاجة لمصر، ولا انت حابة تقولي الدنيا حلوة؟ انت عايزة حبيبتي يا مصر، ولا ما شربتش منها مثلا؟ يلا. ما شربتش منها، طب جربت تغني لها، جربت في عز ما تحزن تمشي في شوارعها وتشكي لها، ما مشيتش في ضواحيها، طيب ما كبرتش فيش، ولا مكسورة على الرملة كانت عالشط نواني، دور جواك تلقاها، هي الصحبة وهي الأهل، عشرة بلدي بتبقى نسيانها علبة الموسى، يمكن ناسل إنك فيها مش وحشك ولا غبت عليها، بس اللي مجرب وفارقها قال في الدنيا مفيش بعديها. الله، ميرسي أوي كل الفانز اللي شجعوني، والعصابة الهيدوية أحلى تحية ليكم، بحبكم.